Through. It's true, baby. Let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through? السلام عليكم. ربما ما كتعرفوش الاخوان بان هولندا عاطيه الحق للمواطن باش يستافد من الطبيعة وباش يتمتع بالطبيعة اللي حبانا بها الله سبحانه وتعالى. كل واحد من السكان عاطينو حقه في الطبيعة. كما كتشوفوا كل دار عندها جرده قدامها وجرده من اللور، وكل جرده ما كتشبهش اختها، لا في التصميم ولا في الغرس ولا في النوار ولا في اي حاجة. كما كتشوفوا الجرده هنا كلشي نقي، كلشي على حقه وطريقه، كلشي مقص على حقه وطريقه، كل حاجة موضوعه في المكان ديالها. زعما واحد عاطينهم واحد الهندسة اللي هي زعما في المستوى. كيشد الخدام ولا كي بنفسه نهار السبت والحد كيتجند هو ومرته وتيقطعوا الشجار وكيقطعوا وكيكربلوا وكيديروا اي حاجة. هادو الديور اللي عندهم غير السفلي. اما الباطمات تا هما فعندهم تا هما الحق ديالهم في الطبيعة، ما خلاوهمش ما بناوهمش داك التصميم اللي عندنا بحال في المغرب. هنا الباطمه عندها جوج الواجهات، وهاد الواجهات كلهم جاج. علاش؟ باش داك اللي ساكن في الباطمه فين ما دار كيلقى الطبيعة. كما كتشوفوا هذه باطمه فيها 1 2 3 4 5 16، ولكن الا تشوفوا الواجهة راه تطلع على النوار، تطلع على الطبيعة. من الجهة الاخرى غادي نشوفوا نفس الشيء. Alors اي واحد ساكن عنده الحق في الطبيعة. الا جينا نشوفوا ها الباطمه شفناها من الواجهة اللي من لهيه وها الواجهة الاخرى كلها زجاج وكلها بالكون. الساكن في هذه الباطمه راه كيتمتع بالطبيعة وكيتمتع بالهواء النقي وكيتمتع بجميع المزايا ديال الطبيعة، فهمتي؟ ماشي بحال هذوك الديور عندنا دايرين بحال الصندوق، يلا كيكون داك ال carré الدخلاني ديال التهوئه لا غير. اما الطبيعة التي حبانا بها الله ما كايناش، الانسان ما كيتمتعش بها نهائيا. وعندك ثاني حاشاك الزبل، داك اللي ساكن في ال sixième étage عندهم واحد القادوس كيلوح الزبل ديالو حاشاك من الفوق وتيطيح direct في الفركاسه لتحت، وتيتجمع وتيجي الكاميو كيديه. نزيدكم ثاني الكاميو ديال الزبل هنا ما كاينش الخدامة، ما كاينش الشيفور خاص. Alors اش كيدير؟ الناس كيخرجوا الطوارو قدام الديور، تيجي الكاميو عنده واحد سميتو كيهز هكا دوك الطوارو ديال الزبل كيكبهم وكيردهم. الشيفور خاص بوحدو كيشوف غير في المراية وكيخدم كيدير خدمته. سير. قبل ما نقول لكم وداعا في هذه العشية، تنتاسف انا للمسؤولين ديالنا، لا من وزراء ولا من رجال الاعمال ولا من سميتو اللي كيقوموا بالسهر على هذه المسائل ديال الحضارية والقرويه. كنتاسف لهم لان كيجيو لاوروبا وكيشوفوا هذا الشيء هذا، ولكن ما كيحاولوش يطبقوه في بلادهم. كاين تحسينات خصهم يتضافوا، كاين des améliorations خصهم يتضافوا، ما تيديروهمش. كما كنا بقينا، علاش ما نطوروا روسنا؟ علاش ما نوصلوا لهذه المرتبة هذه؟ اشنو خاصنا؟ الحمد لله كاين الطاقة البشريه، كاين les moyens، كلشي كاين. خص غير بنادم يزيد شوية من عقله ويطبق داكشي اللي كيشوف برا. كيجيو للسياحه، كيجيو للاعمال، كيجيو، خصهم يشوفوا داكشي اللي كيشوفوه هنا، يحاولوا ما امكن يطبقوا منه واحد النسبة قليله على الاقل، وشوية بشوية ونطوروا حتى حنا تنوليو بحال اوروبا. اش خصنا؟ الحمد لله عندنا الرجال، عندنا الطاقات، عندنا الموارد، عندنا كلشي، عندنا الطبيعة التي حبانا بها الله، الحمد لله ما خصنا خير. خصنا غير كيفاش نستثمروا هذا الشيء هذا وكيفاش نستغلوه. والسلام عليكم. فاقوا شوية.